السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحم فتحي الهداوي، ما نجموش نخليه معناها الوفاة نتاعو تتعدى وتمر مر الكرام من غير ما نحكيو عليه، خاصة وأنه فنان كبير، فنان قدير، متميز، معروف معناها مش كان في تونس، في العالم العربي. والجدير بالذكر وأنه فتحي الهداوي بخلاف الأعمال التونسية اللي قام بها والأعمال الناجحة، عنده أعمال عربية تاريخية ممتازة، وللأسف الشديد معناها ما شفناهاش في التلفزة، ما خذتش حظها كيف ما شفنا في جنازة الراحل فتحي الهداوي رحمه الله. مذيع معناها قاعد يسأل في سؤال ويكرر فيه وينبغ فيه كل لبانة، أي ممثل يعرض في ثنيته ويسأله يقول له وانت حسب رايك يا أخي فتحي الهداوي لقى حظه، خذاه حظه. بطبيعة الحال يا أخي فماشي فنان تونسي، من وقتاش الفنان التونسي معناه يلقى حظه؟ برشا ماتوا بغصتهم في قلوبهم، حتى فلوسهم ما خلصوش فيها. الفنان فتحي الهداوي بطبيعة الحال ما لقاش حظه في التلفزة التونسية، عنده أعمال عربية ممتازة على الآخر على الآخر وتشهر بها على الصعيد العربي، ما شفناهاش كيف معاوية والحسن والحسين، معاوية بن أبي سفيان، الحسن والحسين، الحجاج، أبو زيد الهلالي، المرابطون والأندلس وغيره وغيره. وين الأعمال هذه؟ آخر أعمال للفنان فتحي الهداوي من معناها 2023، معناها بالنسبة للأعمال التلفزية وقفت الغادي عمناول ما شفناهش معناها في عمل تلفزي. ما نعرفش هل ترى المخرجين تنساوه، هي هل ترى ما لقاولوش معناها دور مناسب؟ والسؤال يطرح نفسه، بدليل وانه اليوم المخرجين معناها يتنساو الفنانين الكبار اللي عطاو معناها برشا للتمثيل، وقاعدين معناها كل عاملين معناها كل مخرج عنده الفريق نتاعو، عنده الكليك نتاعو هو اللي يخدم فيه، معناها قاعدين العام ورا العام قاعدين نشوفوا نفس الوجوه. وهذاك هو معناها وقتاش الممثل الكبير يتذكروه وقت اللي يتوفى، ويعملوا بك المثل اللي يقول لك عاش يشتي في عنبه كيف مات علقوا عنقود. فتحي الهداوي كيف ما قالت الممثلة وحيدة دريدي معناها عنده عزة نفس وكبيرة وما حبش يظهر المرض متاعه، وإنما حتى التجاهل المخرجين زاد عنده قيمة في التأثير على الممثل وقت اللي تعود معناها ديما نشوفوه في أعماله ويغيب علينا مدة، زاد عنده قيمة حتى هذاك يأثر معناها في الحالة النفسية. هذه سارة الحناشي واضح جدا كيف ما هي قالت ما هيش حزينة معناها من اللبسة متاعها، من ظهورها على السجادة الحمراء، معناها لابسة بالأزرق، معناها لون يعطي على البهجة والفرحة، فستان معناه مكشوف، روبة مكشوفة، برغم اللي هي تعرف معناها قيمة الفنان فتحي الهداوي وتعاملت معاه سابقا في مسلسل معناها أولاد الغول. ما نجم نقول حتى شيء معناها بدون تعليق. قدم في معناها في نهاية هالفيديو تحية كبيرة معناها وتحية احترام وتقدير للفنانة القديرة ريم الرياحي اللي أعطت قيمة معناها لحرمة الموت، وانه لانه معناها في نفس اليوم اللي وقعت معناها جنازه فتحي الهداوي كان معناها موجود افتتاح المهرجان، من بينهم كذلك معناتها عائشه بن احمد، ريم البنا، شاكرة رماح، معناها الكلهم عطاو قيمة معناها لحرمة الموت، وجزيل الشكر ليهم معناها. وإن شاء الله إن شاء الله معناها فتحي الهداوي تقعد الأعمال متاعو خالدة، والفنان عمره ما يموت. والسلام عليكم وشكرا على المشاهدة.